أصابع التمر بالسمسم. شوفوا منظرهم ما أحلاه طالع. أكلة على العالم. أطيب أكلة وأسرع أكلة واقتصادية جدا. هلا أول شيء نبلش فيه نسمي بسم الله ونصلي على رسول الله. بدي أضيف 6 أكواب من الطحين، بدهم كوب من الزيت وكوب من السمنة. هو أصولها بالسمنة بس تقدروا تحطوا سمنة مع زيت. هاي كوب من الزيت وهاي كوب من السمنة. هلا بدي أبلش أعجنهم حتى يصيروا عندي عجينة متماسكة. طبعا السمنة يفضل تكون حيواني عشان تعطيكم طعم ولا أطيب من هيك، لأنه الحلويات بشكل عام السمنة الحيوانية هي اللي بتجيب طعمتها. وبتقدروا تعملوا نص الكمية هاي، يعني 3 كاسات طحين عليهم كاسة سمنة. هلا بعد ما صارت عندي العجينة بهذا الشكل بدي افردها مشان تبرد معي بشكل اسرع. هلا بحطها بالبراد لمدة نص ساعة. عندي هون 600 جرام من العجوة او عجينة التمر. بدي احط لهم معلقة كبيرة من السمنة، بدي احط لهم معلقة صغيرة من هيل ناعم، معلقة صغيرة من القرفة، بدي احط لهم معلقة كبيرة من القطر. وهلا بدي اعجنه بشكل كتير منيح. اذا حسيتوه قاسي شوي بتحطوا له شوية سمنة. السمنة بتطريه وبنفس الوقت ما بتخليه يلزق. هيك عندي حشوة التمر جاهزة. عندي كوب من المي يفضل تكون متلجة يعني بارد كتير. عليهم معلقة صغيرة من المحلب المطحون، أنا جبت محلب حب وطحنته هيك بيعطي طعم أقوى. ومعلقة صغيرة من يانسون الحب، ممكن تستغنوا عن اليانسون. بدي أحط لهم معلقة صغيرة من الشومر الناعم أو الشمرة، ومعلقتين كبار من القطر هاي الثانية، و3 معالق كبار من السكر. هلا بنخلطهم بشكل منيح. وهي عندي العجينة بردت بشكل منيح، حطيتها نص ساعة بالفريزر. شايفين كيف صارت تكسر معي؟ أنا هيك بدي إياها. هلا بنرجع نعجنها من أول وجديد. أنا برأيي تفضيها على الطاولة لأنه أحسن. نرجع نعجنها بعد ما صارت عندي العجينة بهذا الشكل. شايفين ما أحلى ملمسها؟ هلا بنرجعها بنفتحها بهذا الشكل. بدنا نضيف عليها هلا الخلطة اللي عملناها. طبعا هاي الإضافات اللي ضفتها أنا اختيارية، بس المهم انكم تضيفوا المي والسكر والقطر. وهلا بروس اصابعي بدي اخلط بهذا الشكل، ما بدي اعجن عجن. شايفين كيف العجينة صارت عندي؟ لازم تتشقق بهذا الشكل، يعني بس اشبكوا المي مع العجينة. هلا بنفردها بهذا الشكل. هلا بنحطها بالبراد لمدة نص ساعة، بعدين نشتغل فيها عشان تشرب نكهة السمنة والتوابل. هلا بدنا نعمل خلطة السمسم. عندي هون تقريبا شي نص كيلو او اكثر شوي من السمسم المحمص. بدي اضيف عليه تقريبا شي 4 معالق كبار من القطر، معلقتين كبار من السكر. وهلا بنخلطهم بشكل منيح. هيك عندي السمسم جاهز. هلا هيك العجينة بعد ما حطيناها بالبراد نص ساعة بردت عندي. هلا بتجيب قطعة عجينة بهذا الحجم نفردها. بعد ما فردناها بهذا الشكل بنكبسها. بنجيب قطعة تمر بحجم العجينة وبنفردها بنحطها فوق العجينة. وهلا بنلفها بهذا الشكل. بدي اكبسها كبس. هلا بنسكرها، بنرجع بنفتحها. شايفين كيف؟ نقطعها 3 قطع. هلا هاي بنرجع بنفتحها. اذا لاحظتوا القطر شوي قاسي معكم بهذا الشكل تحطوا له شوية مي. انا بدي اياه هيك يكون طري شوي عشان نعرف نشتغل فيه. بنجيب العجينة بنحطه بالسمسم وبنفتل بهذا الشكل. شايفين كيف لزق معي بكل سهولة. بنجيبها على الطاولة، نرجع بنفتحها شوي، بنقطعها بهذا الشكل بالميل. شايفين كيف؟ هيك بدي اياها العجينة، هيك ممتازة. وهاي بدنا نقطعها أصابع بهذا الحجم. شايفين كيف الحجم؟ هيك ممتاز. هلا بعد ما خلصنا تشكيل عملت هذا الشكل وعملت هذا الشكل أصابع. حطيت تحتهم ورق زبدة مشان ما يلزقوا. هلا مدخلهم على الفرن على درجة حرارة 250. بياخذوا معكم من 10 دقائق ل 12 دقيقة. هيك صار عندي أحلى أصابع سمسم. بسم الله ما شاء الله. هلا ما بنقرب عليهم لحتى يبردوا تماما، لأنه هلا رح تلاقوهم طرايا، بس يبردوا رح يقسوا معكم. شايفين قوامها من جوا ما أحلاه؟ بتشهي نبضات القلب. والله رهيبة طالعة. جربوها بهاي الطريقة، اعطوني رأيكم بالتعليقات. سلام.